السلام عليكم. احنا دابا تلاقينا مع اخر درس ان شاء الله في المقرر ديالنا مع على حساب الاطار المرجعي. داكوغ الدرس ديالنا اللي هو لا كونسيسيون دون لو ريزونمون. داكوغ حنا يلا دابا شفنا الدرس ديال لا كونسيسيون لوبوزيسيون. شنو كنت قلت لكم عليه؟ لا كونسيسيون لوبوزيسيون هي سي ان كونترير اناتوندو ولا اتوندو. داكوغ الوغ هنايا كاين شويه ديال الاختلاف. بالنسبه ليكسبرسيون لا كونسيسيون. لا كونسيسيون ماشي دائما عندها علاقه بلو كونترير، ماشي دائما، يعني عندها علاقه بواحد ليكسبرسيون معنى اخر غنشوفوها دابا. الوغ نقراو الجمله. وي سي فري مون فيس اي تري اجيتي اون كلاس. وي عندك الصح، الابن ديالي حركي بزاف في القسم. داكوغ مي ولكن الى دو تري بون نوت، ولكن عنده نقاط زوينه. داكوغ الوغ هنايا لاحظتوا بان الجمله اللي كاينه هنا كتكون من جوج ديال الجمل. كاينه لا بروميير لا دوزيام فراز. نحاولوا ناخذوا لا بروميير فراز. لا بروميير فراز باديه من oui c'est vrai mon fils est très agité en classe. C'est la première phrase, d'accord. La deuxième phrase هي اللي باديه من mais il a de très bonnes notes. Voilà. دابا غادي نشوفوا كل جمله باش باديه. لا بروميير فراز باديه oui c'est vrai، هذه اكسبرسيون نشوفوها دابا. الجمله الثانيه باديه ممكن نقولوا غير وي. الجمله الثانيه باديه بمي. داكوغ الوغ شنو عندنا هنا الا لاحظتوا؟ هنايا الا لاحظتوا في لا بروميير فراز وي سي فري مون فيس اي تري اجيتي اون كلاس. هادي سي اون مامون كي بارل ولا ان بير، يعني يا اما اب يا اما ام كتهضر على ولدها. هنا اش بان لكم ملي قالت وي؟ اذا شي واحد قال لها بان ولدك راه حركي بزاف في القسم. هي اش دارت؟ في عوض داك الشخص ما تقول ليه لا ولا انت كذبتي ولا قالت ليه وي سي فري، وي عندك الصح. اذا هنايا واش هي تقبلت الفكره ديال داك الشخص الاخر؟ نعم تقبلتها. باش عرفنا تقبلتها؟ حيت استعملت فيها وي سي فري. اذا ملي كنتقبلوا الفكره ديال واحد الشخص اخر كنسميو هاد لا بارتي هادي لا بروميير بارتي درت فيها لا كونسيسيون. هنايا درت فيها لا كونسيسيون. لا كونسيسيون لو فيرب اللي كيجي منها سميتو كونسيدي. داكوغ وشنا هي كونسيدي؟ كونسيدي هي اكسبتي، يعني اقبلوا، وهي نورمالمون اتقبلوا. الوغ معنى نتاع كونسيدي كونسيسيون لو فيرب اللي كيجي منها هو كونسيسيون. كونسيسيون هي اكسبتي، ما عرفتش فين نكتبها لكم، هي اكسبتي. فوالا نمشيو دابا لا دوزيام فراز. لا دوزيام فراز اش قالت؟ مي إلا دو تري بون نوت. هنايا اش بان لكم؟ واش باقيه السيده اللي كتقبل الفكره الاولى؟ واش باقا كتقبلها؟ انا قالت لك وي ولدي عندك الصح، الى اجيتي مي لا دو تري بون نوت. هنايا بحال نقولوا الى ريفوتي، رفضت الفكره بطريقه غير مباشره. فعود ما تجيب تصدع مع داك الشخص. حنا كتوقع لينا بحال دابا مثلا شي واحد كبر منك او شي صاحبتك ولا عزيزه عليك، ملي كتبغي مثلا تقول لك هذه ما جاتش معك، هاد الكسوه اللي لبستيها اليوم ما جاتش معك، انت ماشي غتقول لها دخلي سوق راسك انا تجي معايا انا اللي كادوقي. كتحاولي انك تمشي تهضري معها بواحد الطريقه اللي ما تجبديش معها صداع. تقول لها وي عندك الصح، ولكن مع كنت مزروبه داكشي باش الا لقيتها قدامي ولبستها، فهمتوني؟ باش ما كتخليش واحد الصراعات بينك وبين صاحبتك. يعني ما داش كدير في الاول كنتقبل الفكره ديال الشخص الاخر. هذه ماشي فكرتي، فكره الشخص اللي قالها على ولدي، ولكن انا اش غندير؟ غنزيد فكره من عندي اللي كتبين بطريقه مباشره بانه انا راه غير رفضت بطريقه حبيه. الوغ هنايا ملي كنستعمل في الجمله مي ولا عندي هنايا لا ريفوتاسيون. لا ريفوتاسيون شنو هي لا ريفوتاسيون؟ لو فيرب اللي كيجي من ريفوتاسيون هو ريفوتي، يعني زعما يعني ريفوزي، يعني رفض. اذا صافي. الوغ هنايا عندنا ريفوتاسيون يعني الرفض. باش عرفناها ماشي غير جينا وقلناها الرفض حيت استعمل فيها مي. وهنا عندنا لا كونسيسيون القبول حيت تستعمل فيها وي سي فري. اذا اش بان لكم في هذا الدرس؟ هذا الدرس هو اللي غنشوفوا فيه لا كونسيسيون دون لو ريزونمون. اللي شفنا دابا ها لا كونسيسيون ها لو ريزونمون ديالك، يعني الفكره ديالك انت. اذا ما معنى لا كونسيسيون دون لو ريزونمون؟ هي معناها هو اكسبتي، اقبل ولا اتقبل، ماشي كاع سميتو اقبل، اكسبتي ليدي d'autrui يعني ديال الشخص الاخر. accepter l'idée d'autrui et la réfuter يعني وكنرفضها et la réfuter par la suite وكنرفضها من بعد. يعني après في la première phrase كنتقبلها
وفي لا دوزيام فراز كنرفضها بطريقتي انا ملي كنستعمل فيها بحال هكا. داكوغ. الوغ دابا عرفنا كيفاش الطريقه اتقبل ثم ارفض من بعد. هذا كلشي غير باش نتدارك المشاكل. دابا غنعطيكم الطابلو اللي فيه لي زيكسبرسيون ديال لا كونسيسيون ديال القبول وغنشوفوا الاكسبرسيون ديال ريفوتاسيون. الوغ جيسبر تكونوا نقلتوا الجمله. نتوما بيان سور راه كتديروا بوز وكتنقلوا كلشي. انا لا ديفينيسيون باش تعقلوا لا باش تعرفوا راسكم فين غاديين. دابا غادي نديروا طابلو. داكوغ. وغادي نديروا فيه لي زيكسبرسيون اللي كينفعونا باش نديروا لا كونسيسيون اللي هي قبول او التقبل و لي زيكسبرسيون ديال لا ريفوتاسيون ديال الرفض. الوغ كيف ما شفتوا قبيله شنو بان لكم كانت عندنا هنايا. بغيت نحاول نصاوب لاكام باش يبان لكم مزيان. فوالا مزيان. الوغ عندنا بزاف كاينه غير وي كاينه الا درتي غير وي داكوغ بوحدها راه ساهله راه عاديه. درتي وي سي فري هادو كلهم ديال القبول. مثلا نقدروا نقولوا عاوتاني سي فري الا درتي غير سي فري بوحدها راه هي صحيحه. سي فري دائما كتكون فاصله. vous avez raison يعني عندك الصح. vous avez raison حتى هي كتدير على حساب الا كتهضر مع شي واحد ما كتعرفوش كتقول ليه vous avez raison. الا كتهضر مع شي واحد كتعرفو tu as raison على حساب عم تهضر. داكوغ. او نقدروا نقولوا عاوتاني كذلك وي سولا ني با فو يعني وي هادشي اللي قلتي ماشي خطا. وي واخا نورمالمون انت راه ما تقبلتيش وي سولا ني با فو. داكوغ. ونديرو واحد الفاصله. سيرت شنو هي سيرت؟ هي طبعا اكيد انا براه بحال كنحاولوا داك الشخص اللي كنهضروا معاه بحال كنحاولوا نثبتوه ابخي كنرفضوا الفكره ديالته باش تا هو ما يمشيش مقلق. دابا هادو غنستعملوهم باش كنقبلوا الفكره. دابا غادي نشوفوا لي زيكسبرسيون اللي كنستعملوا باش كنرفضوا. عقلتوا على الدرس اللي شفنا مؤخرا ديال لوبوزيسيون الكونسيسيون هادوك اللي شفتوا هما اللي غنخدموا عليهم هنا. كاين عندنا اور كاين عندنا مي سيبوندون اللي شفنا قبيله توت فوا. الا لاحظتوا قبيله كانوا عندهم علاقه بلا كونسيسيون في الدرس. دابا لا دابا عندهم علاقه بلا ريفوتاسيون. توت فوا néanmoins pourtant من الاحسن. بارك عليكم غير هادو. داكوغ. بارك عليكم غير هادو. غير هو ماشي غتقولوا لي لا راه ممكن نحطوا هادي مع هادي. لا بالضبط لا. ممكن دير وي مع pourtant. ممكن دير وي cela n'est pas faux مع مي. ممكن دير vous avez raison مع néanmoins. ممكن دير c'est vrai مع cependant. ممكن دير c'est vrai مع or. صافي ما انا ملي حطيتهم لكم هكا ça veut dire pas ان هادي مع هادي مع هادي. لا ممكن تلعبوا بهم كيف ما بغيتو. صافي دابا كملنا من القاعده. دابا غنشوفوا لا سيتوياسيون دو كومونيكاسيون. شنو هي الجمله اللي كنحطوا مثلا الا طلبوا منا بحال دابا نعطيكم انا مثال. نعاودوا نكتبوا الجمله اللي شفنا قبيله. نعاودوا نكتبوها الجمله المنطوقه اللي قالتها هاد السيده هادي. حنا غنكتبوها. طلبوا منا مثلا اننا نعطيو كيف ما شفت لكم في الدرس ديال غيزوني ا بارتير دون هيبوتيز. عطيتكم ديك الجمله الشهيره ديال اون بيرسون ايمي اون هيبوتيز ا بروبو دو. حتى هنايا كاين واحد الجمله خصكم تكونوا حافظينها. ها الجمله اللي كنا شفنا قبيله اللي هي وي سي فري mon fils est très agité en classe, mais il a de très bonnes notes. D'accord. هذه هي الجمله اللي شفنا قبيله. هذه كتسمى جمله منطوقه يعني الانونسي يعني الجمله اللي نطقات بها هذه السيده. جمله يعني شي واحد قالها هذه كتسمى انونسي. مثلا طلبوا منكم لا سيتوياسيون دو كومونيكاسيون. شنو هي سيتوياسيون كيف ما شفنا داك النهار اللي عقلتو؟ هي الوضعيه. هي شكون اللي قال هذه الجمله داكوغ وشنو تيقول فيها. سيتوياسيون دو كومونيكاسيون يعني خصكم كيف ما حفظتوا ديك الجمله ديال غيزوني ا بارتير دون هيبوتيز حتى هذه حفظوها. هاد الجمله تحفظ لانه في الامتحان ممكن يعطيكم انونسي يقول لكم عطونا سيتوياسيون دو كومونيكاسيون.
الوغ الجمله اللي كنعرف انايا اللي خصكم تكونوا حافظينها، اللي تكونوا هاضمينها مزيان، هي هذه، وحنا غنحاولوا نطبقوا عليها هادشي اللي شفنا هكا. داكوغ. الوغ شنو هي الجمله؟ الجمله هي ها هو اون بيرسون مالو، ها الجمله اللي خاصكم تحفظوا في اش كيدير. اشنو عندنا هنا في الاول؟ شنو عندنا في هادي لا بروميير فراز؟ يعني قبل الفكره يعني اشنو استعملنا كيف ما شفنا قبيله؟ هنايا عندنا لا كونسيسيون ياك، هادي فيها لا كونسيسيون. والجمله الثانيه شنو فيها؟ كيف ما شفنا قبيله فيها لا ريفوتاسيون، الرفض. داكوغ، عدم قبول الفكره الاولى بطريقه حبيه. الوغ هنا عندنا ريفوتاسيون. باش عرفناها في لا كونسيسيون القبول هي وي سي فري، باش عرفناها الرفض هي مي. وغنمشيو على طريقه هادي، نمشيو بنفس الطريقه. واش غادي نقول؟ اون بيرسون، هذا درت لكم علامه استفهام باش تقولوا نتوما شكون هو هاد لا بيرسون. داكوغ، دابا نعاودو نقادو نطبقوها. الوغ اون بيرسون اش كيدير؟ في ماذا؟ باش بدلنا بلا كونسيسيون غادي نقولوا في اون concession. Fait une concession suivi de quoi? Suivi باش تبع لا concession اشنو تبع لها؟ تبع لها une réfutation suivi d'une réfutation. Suivi d'une réfutation à propos de حول ماذا؟ à propos de. وديك الساعه نتوما كتشوفوا الموضوع او الفكره اللي غنحطو هنا كتجي من لا بروميير فراز. داكوغ، هاد الجمله الشهيره اللي غتحفظوا هي هذه. une personne fait une concession suivie متبوعه d'une réfutation à propos de حول ماذا؟ حول واحد الموضوع اللي نتوما خاصكم تجبدوه من لا بروميير فراز. دابا نتمنى انكم تكونوا نقلتوها. دابا غنطبق هاد الجمله اللي قلت، وغادي ندير غنحيد هذه بلا ما نحيد الجمله كاملها، ونشوف بعدا هاد الجمله شكون اللي قالها. هاد الجمله قالتها واحد السيده او واحد السيد على ولده، حيت كاينه مون فيس. يا اما غادي نقول ان بير ولا ممكن نقول اون مير، ماشي مشكل. انا مثلا غادي نقول ان بير. ان بير، سمحوا لي على هاد الكتابه هكا بالطريقه، هي حيت السبوره صغيره. وغادي نقول ان بير مالو اش كيدير؟ ان بير في اون كونسيسيون، حقاش هادي ما كتبدلش. في اون كونسيسيون سويفي دون ريفوتاسيون ا بروبو دو حول ماذا؟ وغنضرب على علامه الاستفهام ونشوف الجمله شنو الفكره اللي فيها. حول ماذا؟ يعني قابل ثم رفض ثم رفض واحد الفكره اللي هي اشنو هي الفكره اللي رفض هي هذه. شنو هي الفكره؟ اش قالوا ليه؟ قالوا ليه قالوا ليه انت يا ولدك طون فيس اجيتد اون كلاس. اش غادي يقول هو؟ un père fait une concession suivie d'une réfutation à propos à propos du comportement. حنا نقولوا à propos حول سلوك ابنه à propos du comportement اللي ما عرفش كاع يدير. غنوريكم بطريقه اخرى. à propos du comportement de son fils. à propos du comportement de son fils en classe، يعني في القسم. واحده. انا ما عرفتش مثلا نكتب هذا الكومبورتمون، ما طاحتش لي كيفاش نديرها. غنقبل هذه الفكره ونحطها اليوم هنا، ولكن ماشي غادي نقول مون فيس. غادي نقول مثلا ان بير في اون كونسيسيون سويفي دون ريفوتاسيون ا بروبو بحال هكا دان بروفيسور كي دي كو سون فيس اي تري اجيتي اون كلاس. داكوغ، ا بروبو دان بروفيسور كي دي. ونقدر ندير هنايا انا ممكن ديك الساعه نجبد هنايا كاع شكون اللي قالها ليا. ا بروبو d'un professeur qui dit que son fils, je vous mon fils, que son fils est très agité en classe. يعني ماذا؟ يعني اشنو استنتجتوا؟ لو سوجي ديال الجمله او ديال الفكره علاش كتمحور. خصني ننزل الفكره من لا بروميير فراز، ما غنزلش من لا دوزيام فراز، حيت لا دوزيام فراز ديال الاب هو اللي قالها. غنمشي نهضر على الفكره اللي هو رفض لي هي هادي صافي. الوغ جيسبر انكم تكونوا فهمتوا. دابا غنعطيكم سيتوياسيون بحال هكا وانتم خصكم تعطيوني جمله كيفاش. يعني هنايا النص غنعطيو لكم حنا، والنص الاخر خاصو يجيكم من عقلكم. مثلا كيفاش كتحط في الامتحان السؤال ديالك اشنو يقول لكم؟ مثلا تقول لك مثلا بحال هكا الانترنت
l'internet est responsable مسؤولة l'internet est responsable de l'échec scolaire. هذه فكرة كيعطوها لكم. تقول لك اسيدي ها الجملة الثانية التالية الانترنت est responsable de l'échec scolaire. قال لك اسيدي الانترنت راكم عارفينها هي مسؤولة على الفشل ديال الفشل الدراسي. الوغ نتايا اش غادي يقول لك في السؤال؟ غادي يعطيك السؤال غايقول لك fait une concession ولا غادي يقول لك مثلا سمحوا لي ماشي باس باسميتو يلا نخليوها fait une concession suivie d'une réfutation. D'accord? Alors, fait une concession suivie d'une réfutation. Alors, هنايا راه fait مشات ليا اسمحوا لي راه افيك تي ومشات ليا كنت دابا ما بقيت نعطيوهاش بالتي ولا باس باش تعرفوا راه هاد الاخر العام تنتبرزطوا شويه. الوغ هنا اش قال لك في اون كونسيسيون سويفي دون ريفيتاسيون. في هاد الجمله هادي يعني ماذا؟ يعني غتقبلها كونسيسيون وغتعاود ترفضها. يعني غنديروا بحال ديك لا فراس. اذا هنا غتحضروا داك الطابلو اللي عندكم وغتستيو ليكسبرسيون اللي بغيتو كيف ما كان نوعها. داكوغ الجمله المنطوقه هي عندكم نصها. يعني نتوما غادي خصكم جمله منطوقه يعني غادي خصكم تعطوني اون فراز اللي هي نتوما اللي قلتوها. يعني غادي خصنا هنايا حنا بغينا هنايا انونسي. يلا كي غنديروا لها اول حاجه غنمشي للطابلو اللي فيه لي زيكسبرسيون ديال لا كونسيسيون ونستيل اللي بغيت. قبيله شفنا وي شفنا سي فري سيتيرا. انا مثلا بغيت نقول سيرت طبعا هي طبعا سيرت وندير فاصله ونحط هاد الفكره نتبعها ليها سيرت وغادي ندير بيان سور مينيسكول الانترنت اي ريسبونسابل. نحط الفكره كيف ما حطوها لي ماشي لحقاش قال لك خاصك تقبلها وتعاود ترفضها. ريسبونسابل دو ليشيك سكولير. طبعا انا دابا سيدي كنت نقول له نعم الانترنت مسؤوله على الفشل الدراسي. يعني دابا كما درت مع حساب لا بروميير بارتي يعني دابا قبلتها باش قبلتها استعملت بديت بساخت اللي ديال القبول. طبعا دابا غنرفضها وغنمشي للطابلو الثاني اللي فيه ديال الرفض وغادي نقول مثلا مي ولا اور ولا بورتون ولا توت فوا ولا سوبوندون مي. وهنا غتكون الفكره من عندكم. فعلا الانترنت مسؤول على الفشل الدراسي ولكن حتى هي عندها ايجابيات ديالها. داكوغ يعني هنا خصكم تكونوا نتومايا عندكم واحد الدرايه بحال واحد الظاهره في المجتمع راه ممكن يحطوها لكم تكونوا عارفين كيفاش تعاملوا معها وراه ساهله واخا ما تخافوش. الوغ هنايا نقدر نقول وي سيرت ولا وي ولا سي فري tu as raison vous avez raison l'internet est responsable de l'échec scolaire mais ونضيف انا الفكره من عندي. مثلا غادي نقول mais c'est un bon moyen d'apprentissage. هذه انا الفكره جبتها من عندي ماشي غادي تلقاها في شي بلاصه من عندك. يعني خصك تكون عارف كيفاش تعبر على هنا بحال هنا كتعبر على الراي ديالك. اذا اشنو قلنا؟ طبعا الانترنت مسؤول على الفشل الدراسي ولكن راه هي احسن وسيله للتعلم. داكوغ هنا بحال ان داك الشخص منين قال لي هكاك انا راه ضد الفكره ديالته. انا بالنسبه لي ما كتبانش الانترنت وسيله للفشل الدراسي ولكن هو باش نخلي على خاطرو باش انا ما نتقلقش بقى داك شد ليا نقطع عليك. راه كتشوفوا ملي تيكون بحال تيكون شي برنامج تيكون داك هذا تيقول راي تاعو لا انا لا اوافق لا ما كنوافقكش مع هذا حنا باش نساليو داك النقاش بمساله حبيه. انا قبلت الفكره ديالته قلت لي ما عندي ما نقول على راسي وعينيا كما قلتي ولكن راه حتى هي سي ان بون موين دابرونتيساج. الاخر كيفاش غادي ماشي غادي يقول لي لا يقول لي اي عندك الصح صراحه ان بون موين دابرونتيساج وغيبقى النقاش ديالنا بيناتنا مزيان ما غيكون فيه لا صراعات لا والو. جيسبر انكم تكونوا فهمتوا اخر درس ونتلاقاو ان شاء الله مع المراجعه ديال الموحد. التمارين ان شاء الله غنحطهم لكم في هذا الدرس هذا والله يسر لينا وليكم ان شاء الله.